كاش باك. يلا فصولي ارحب بيتين وانت جاي كذا حلوه. يقول يا ربنا عبدك، اربع صوت، يا ربنا عبدك وبن عبدك وانا منك واليك، امنا بالله اليك ادعو بالامال ومنك تحقيق الامال يا رب. انت الذي مالك شبيه في الصفات ولا شريك جل جلالك، لو تشابه بالاسم لك الكمال سبحانه. اطرح ركابي بين يديك وكل حاجه في يديك سبحانه. اعوذ بك من قله الحكمه ومن قهر الرجال يا رب، واعوذ بك من نيه ان تغضبك او تشك فيك ما فيها عز من الهدى ولا اذل من الضلال. لا اله الا الله. ولا ادمي لو ما اتكل في هذه الدنيا عليك يطيح من عين البشر والارض من تحت هيال. يا اخي الله يعذر ريشك. شكرا، صح الله لسانك والله. صح بدنك، ابتهال رائع جميل. اكتب اسمك، اكتب بالمشروع التمييز حقك كم. يلا